الطريقه بتاعت العلاج بتاعت المريض. بالنسبه للاوبريشن بتاع الفنتيليتور، في عندنا تو مودز اساسيين جدا، او يعني نوعين من التريتمنت اللي احنا ممكن نعملهم باستعمال الفنتيليتور. النوع الاولاني بسميه نون انفيسيف فنتيليشن، والنوع الثاني بسميه الكونتينوس بوزيتيف اير وير بريشر اللي هو سي باب. اوكي، النون انفيسيف فنتيليشن دوت ممكن يبقى في نوعين، حاجه اسمها بيب او اي باب اللي هو البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، او اكسبيراتوري بوزيتيف اير وير بريشر. الكيرف بتاع النون انفيسيف فنتيليشن بيسكلي انا بحط بريشر من بره بالشكل ده كده، بحيث ان انا اعمل انسبيريشن للبيشنت في وقت معين، وبعد كده اسيبه. بعد كده هو اوتوماتيكلي الاكسبيريشن بيبقى باسيف، فهو الهواء اللي انا عملت له ضغطته جوه البيشنت ده بيبتدي بعد كده يطلع اوتوماتيكلي. بعد كده اعمل بريشر تاني في وقت محدد برضو، يعني اعمل انا انسبيريشن والاكسبيريشن بشكل ايه، بشكل ميكانيكال، يعني المكنه هي اللي بتعمله. اوكي، وممكن ان انا ازود البريشر اللي موجود هنا بشكل من الاشكال، ممكن هو يبقى اليفيتد شويه وات ايفر، بس اهم حاجه ان انا المكنه هي اللي بتعمل لي الايه، البريشر اللي هو بيعمل انسبيريشن، مش البني ادم. اوكي، السي باب بقى، لو انا بصيت على البريشر العادي بتاع الانسبيريشن بتاعنا بتاع الكاردياك سايكل بتاعنا، لو انا خدت قست البريشر على مثلا على الاباف ذا لارynx مثلا، يعني الابر اير واي بريشر مثلا بتاعنا، هلاقي ان هو شكله عامل كده. يعني بينزل يبقى نيجاتيف شويه عشان يسحب هواء من بره يملى اللانجز. اوكي، وبعد كده يبقى نيجاتيف، بيبقى زيرو على طول الوقت، وبعد كده ينزل نيجاتيف تاني. يعني كل واحده من دول بتانديكيت الانسبيريشن بتاعي. لو انا حبيت اعمل سي باب اللي هو continuous positive air pressure، كل المطلوب مني ان انا elevate الكلام ده ب certain pressure، يعني 5 سنتيمتر H2O مثلا، حاجه بريشر صغير زياده. اوكي، الميزه بتاعت البريشر الصغير زياده ده هنشوفها بعد شويه، دي بتفرق معايا كتير جدا. دي ممكن كتريتمنت تستعمل. يعني هو دلوقتي البيشنت بيتنفس بالبيس بتاعه، يعني بالريت بتاعه، هو اللي بيتنفس يعني بدايه الانسبيريشن هو اللي بيحددها، يعني الريسبيراتوري ريذم بتاعه بيبقى مينتيند. بس انا دلوقتي مجرد بس ان انا حطيت له ماسك مثلا بحيث يبقى البريشر فيه اعلى شويه، يعني اكني بتنفس في اوضه البريشر فيها اعلى من ايه، من الاتموسفيريك بريشر اللي موجود في الايه، موجود في الدنيا. اوكي، مفيش اي حاجه تانية مختلفه خالص. انما في الجزء بتاع نون انفيسيف فنتيليشن لا، ده انا بيسكلي اكن انا بالظبط زي ما انا كنت موري في الاكزامبل في الاول خالص، اكن انا بحط منفاخ مثلا وبنفخ لانجز من بره، بحط يعني لارج بريشر من بره عشان ادخل هواء، وبعد كده يعني بخلي البريشر تاني يرجع زيرو عشان يحصل الاكسبيريشن بطريقه باسيف. اوكي، بعد كده احط بريشر تاني عشان اعمل انسبيريشن تاني، وهكذا. يبقى في الحاله بتاعت نون انفيسيف فنتيليشن انا اكشولي بحدد الريت بتاع الريسبيريشن من المكنه. انما في السي باب لا، انا مش بعمل كده. سي باب انا اكشولي كل اللي بعمله ان انا بحط هاير بريشر، يعني اكسجين مثلا حوالين البيشنت، وهو بيتنفس منه عادي بالبيس بتاعه بنفس الريت اللي هو الطبيعي اللي هو جنريتد من البيشنت نفسه. لو بتكلم على السي باب سيركت، السي باب سيركت بتبقى حاجه بالشكل ده كده، انا بحط هنا هواء. اوكي، وبخلي الهواء اللي موجود حوالين البيشنت ده اللي هو بيتنفس منه يبقى عالي شويه، يبقى اعلى من الايه، اعلى من المعتاد، اعلى من البريشر اللي هو الاتموسفيريك. اوكي، وهو بيبقى شغال كده، فهو فعليا بيبقى مجرد ان هو يعني بيعمل انسبيريشن اكسبيريشن حوالين البريشر اللي انا ايه، اللي انا معليه شويه ده. اوكي، بدل ما كان من حوالين الزيرو. اوكي، احنا ممكن نجرب نفس الحاجه هي بالظبط. اوكي، هي بس نحط الريزرفوار كمان، بحيث ان انا لو البيشنت حب ياخد هواء اكتر شويه من اللي انا بعمله ادمنستريشن في وقت من الاوقات، يقدر ياخده من الريزرفوار، ما يبقاش عنده مشكله ان هو مش لاقي هواء يقدر يتنفسه. طبعا في الجزء بتاع الاكسبيريشن، الاكسبيريشن الحقيقه بيطلع من الايه، من الفالف اللي موجود هنا ده. لما انا بعمل اكسبيريشن البريشر هنا بيزيد، فبيخلي الفالف اللي هنا دوت يفتح، بحيث ان هو يطلع الهواء بتاع الاكسبيريشن. ده طبعا بيحصل في الحالتين دول. لو احنا بصينا على الفوليوم بريشر كيرف بتاعنا، بصينا عليه في الجزء بتاع الانترا بلورال بريشر، اللي هو الجزء بتاع البريشر بتاعنا اللي هو اللي هو حوالين اللانجز، هنلاقي ان الحاله العاديه بتاعه الريسبيراتوري سايكل بتبقى هي دي. اوكي، لو احنا علينا البريشر شويه، بتاعنا شويه، يعني خلينا الكيرف ده يتحرك شويه، اوكي، هنلاقي ان احنا يعني بيبقى عندنا السايكل بتاعتنا
مش بتبقى نفس السايكل، لا ده اكشولي ده حصل ان هي زادت شويه، الفوليوم بتاعنا زاد شويه، فاكن البريشر اللي انا حطيته ده ساهم ان هو يزود شويه الايه المساحه بتاعت او الاكستنشن بتاع اللنجز بتاعتنا، فافكتفلي هو عمل زياده للكومبلاينس بتاع اللنجز. وغالبا السي باب بيستعمل علشان يعني لفتره معينه عشان يعني يحسن الكومبلاينس بتاعت اللنجز. يعني ممكن يبقى في عندنا بعض الالفيولاي بتكون الى حد ما يعني الكومبلاينس بتاعتها اقل شويه، فلما بحط لها بريشر اعلى بتبتدي تفتح وترجع تاني تبقى اكتف زي ما كانت، وبعد شويه بشيل العلاج ده ويفضل البيشنت بتاعنا بنفس الكومبلاينس اللي هي اتحسنت دي. بالنسبه للنون انفيسيف سيركت بيبقى عندنا برضو نفس الحكايه، بقى في عندنا ماسك بالشكل ده كده، بيبقى عندنا وان ليمب بس الحقيقه، بيبقى في فالف هنا لما بيحصل اكسبيريشن بيبتدي هو يفتح. طبعا احنا عندنا بنحط هنا فيري هاي بريشر علشان نخلي الهواء اللي موجود هنا ده يخش بطريقه فورسفول كده بالنسبه للبيشنت بحيث ان هو يملى اللنجز. اوكي، فهو فعليا هو يعني بيبقى في عندنا وان ليمب بس، وبعد كده الاكسبيريشن بيطلع من خلال الفالفز الموجوده او من خلال الارياز اللي حوالين الايه حوالين الماسك بتاع البيشنت. لو حبينا نبص للريسبيراتوري سايكل بقى، الريسبيراتوري سايكل احنا ممكن نقول انها عباره عن انسبيريشن فيز، انسبيراتوري فيز واكسبيراتوري فيز. الانسبيراتوري فيز دوت ممكن ان احنا نقسمه اكشوالي لجزئين. الجزء الاولاني اللي هو الانسبيراتوري فيز العادي اللي احنا يعني فعلا بناخد فيه هواء فعلا حقيقي، وبقى فيه بوز بعد كده. لو كل واحد فينا يعني فكر هو بيتنفس ازاي او هو جرب كده يشوف نفسه هو بيتنفس ازاي، هنلاقي احنا بناخد نفس وبعد كده بنستنى شويه صغيرين وبعد كده نعمل بعد كده اكسبيريشن. احنا ما بنبقاش عندنا يعني بنعمل انسبيريشن يعني بنستنشق هواء بعد كده نقوم مطلعينه فجاه وراه على طول بنفس يعني بعديه على طول بزيرو تايم، لا احنا في وقت كده صغير بيبقى فيه بوز كده، بيبقى الهواء جوه مالي اللنجز كويس ولسه ما حصلش اكسبيريشن. اوكي، فهي فعليا الحاجه الصحيحه هي اللي ايه، هي اللي فيها البوز، مش اللي ايه الجزء دوت يعتبر حاجه واحده وبعد كده الايه الاكسبيريشن. عامه احنا يعني ممكن ان احنا في الحسابات بتاعتنا ناخد الانسبيريشن فيز ان هو ده، اوكي، على اساس ان هو ده اللي بيبقى فيه اللنجز بتاعتنا بتبقى ديستندد وبيبقى فيها الهواء موجود وبيحصل اكسشينج اوف ايه جاسز بين اللنجز وبين او بين الالفيولاي وبين الكابيلاريز. عامة التي سايكل عامة هي السايكل تايم بتاع الريسبيريشن، هي عبارة عن تي انسبيريشن زي تي اكسبيريشن. اوكي، وبيسكلي التي اي زي ما كنا بنقول كده اللي هي الانسبيريشن تايم هي عبارة عن تي اي فلو زي تي اي بوز اللي هي الوقت ده زائد الوقت ده. اوكي، احنا ممكن نقول الريت بتاعنا عشان نقول بقى الريت بتاعنا بير مينيت هو عباره عن 60 بير تي سي، يعني 60 على تي سي، يعني شوف التي سي بتاعتنا بتساوي كام، هي السايكل تايم بتاعتنا بتساوي كام. ما اقولش 1 على تي سي بقى هتطلع لي بالسكند لان دي بتكلم على دي سكند. اوكي، لما اقسمها تبقى 60 على تي سي يبقى هتجيب لي بعد كده ريت بير مينيت. اوكي، يعني عدد من الريسبيراتوري سايكلز بير مينيت. اوكي، ولما بحب اتكلم برضو على الريت دوت هو ممكن برضو نحطه بشكل كده ان هو الفي دوت على الفي تي دوت. الفي تي هي عباره عن الايه التايدال فوليوم بتاعنا. اوكي، التايدال فوليوم بتاعنا بيساوي كام، والفي دوت دي عباره عن الريت اوف تشينج اوف ايه او الفي، يعني احنا بنقدر نطلع يعني الفوليوم ده بيتغير بريت قد ايه مع التايم. لو بتكلم على الديوتي سايكل بتاعتي، الديوتي سايكل عباره عن التي اي على التوتال تايم على السايكل تايم بتاعي اللي هي تي اي على السايكل تايم اللي هي السايكل تايم اللي هو تي اي زائد تي اي. فممكن انا اقول برضو الديوتي سايكل بتاعت البيشنت مثلا هي مثلا سي مثلا 40%، يبقى معنى كده الجزء بتاع الانسبيريشن بياخد 40% من التايم والجزء بتاع الاكسبيريشن بياخد 60% من التايم. اوكي، نتكلم دلوقتي على الجزء بتاع ازاي احنا بنكنترول المكنه. اوكي، في عندنا لازم نديفاين اول حاجه اسمها تريجر، ليميت، سايكل اند بيز لاين فاريبلز. كل واحده فيهم لها معنى مهم جدا. التريجر فاريبل is defined as the one that is measured and used to start inspiration. يعني انا بتريجر بدايه الريسبيراتوري سايكل امتى او باستعمال انهي فاريبل، ده بسميه تريجر فاريبل. ده ان انا ببص على القيمه بتاعته وعلى اساس ان هو وصل لحد معين يبقى معنى كده ابتدي الانسبيراتوري سايكل بتاعتي او الانسبيريشن بتاعي، يعني ببتدي الريسبيراتوري سايكل كلها من الايه ان انا بنظر او ان انا بمونيتور التريجر فاريبل ده. الليميت فاريبل بقى العكس، احنا بنتكلم على ان احنا الليميت فاريبل ده is the one that can reach and maintain a preset value before inspiration ends. دي نهايه الانسبيريشن، يعني انا بقول دلوقتي ان انا ابتديت امتى، ده تريجر فاريبل.
بنتهي الانسبيريشن بينتهي امتى؟ ببص على الليميت فاريبل بتاعي، يعني لما الليميت فاريبل بتاعي يوصل لحد معين بقول ان خلاص كده انا المفروض انهي الانسبيريشن دلوقتي. اوكي. السايكل فاريبل بقى بتكلم ان هو بقى ده نهايه السايكل خالص، ده نهايه الاكسبيريشن بتاعي. اوكي، يعني ده بقى اللي هو نهايه الاكسبيريشن، ده الاند اكسبيراتوري فيز. يعني انا ببص على ده عشان ابتدي، وابتدي معناها ابتدي السايكل كلها وابتدي الانسبيريشن. هنا انتهي امتى الانسبيريشن، هنا انتهي امتى السايكل كلها، يعني انتهي امتى الاكسبيريشن. في عندنا حاجه اسمها بيز لاين فاريبل كمان بقى، ده اللي بيبقى كنترولد عموما ديورنج الاكسبيريشن. يعني بمعنى ان احنا دلوقتي احنا بنبص على ايه واحنا بنكنترول مثلا الانسبيريشن نفسه. يعني انا دلوقتي لو فرضا انا في الانسبيريشن في النون انفيسيف فنتيليشن، انا المفروض ان انا بحط هواء جوه البيشنت. هل احط الهواء ده بيزد على فوليوم، بيزد على بريشر، بيزد على ايه بالظبط؟ ده البيز لاين فاريبل بتاعي. اوكي. في موست اوف ذا براكتيكال فنتيليتورز موجوده دلوقتي هنلاقي البريشر كنترول هو اكتر واحد الناس بتستعمله. في الريسبيراتوري سايكل ان جنرال بيبقى عندنا طبعا زي ما احنا شفنا في عندنا انسبيراتوري فيز وفي اكسبيراتوري فيز. هنحول امتى بقى بين كل واحده من التو فيزز دي للثانيه؟ دي بتتحدد بحاجات كتيره، ممكن انها تتحدد بالفنتيليتور وممكن انها تتحدد بالبيشنت. فممكن مثلا الانسبيراتوري سايكلينج بتاعنا يتحدد بان هو يكون تايم اور سبونتينيوس، يعني ممكن ان هو يتحدد بوقت محدد، لما الوقت ده ينتهي اقلب من الانسبيريشن او لما الوقت ده يجي بمعنى صح اعمل انسبيريشن، او استنى لغايه لما البيشنت يبتدي يحاول ياخد نفس واساعده. اوكي. زي مثلا كده ممكن نبص على الاكسبيراتوري سايكلينج. الاكسبيراتوري سايكلينج ده ممكن يتحدد لي بناء على ان انا وقت محدد لما يجي الوقت ده ينتهي. اوكي. ببدا الاكسبيريشن او بنهي الاكسبيريشن، او ممكن ان انا ابص على الفلو ومنه برضو احدد اذا كنت ابتدي الاكسبيريشن او انهي الاكسبيريشن. وممكن برضو نفس الكلام هو بالنسبه للانسبيريشن، ممكن ان انا تريجر الاكسبيريشن بفوليوم او ببريشر. يعني ممكن ابص على الفوليوم او البريشر ومنهم احدد اذا كنت ابتدي الانسبيريشن ولا انهي الاكسبيريشن.